هاد الزفت هذا علاش كنقول لكم الزفت؟ علاش كنقول لكم الزفت؟ راه ما تيخدمش على قبل بحال ما وقع شي. دابا الزفت راه ما كيشدش، حنا غادي نحيدوه كامل. علاش هادشي؟ علاش كنقول لكم الزفت؟ راه ما تيشدش، فهمتيني؟ بزاف الناس كيديروا الزفت. انا الزفت. جينا عاوتاني لواحد الحمام اللي هو غادي نخدمو حتى هو بالبلاستيك. الحمام ديالنا يعني في appartement، الانسان اللي باغي يدير الحمام ديالو في appartement ولا شي حاجه، يعني بزاف الانسان عنده appartement وما تيفكرش، كيقول قال الحمام ما غيجيش اولا شي حاجه. لا، دابا هنا خدام غير في appartement، يعني هذه appartement خدينا يعني فيها مثلا جوج حماحم، خدا واحد الحمام غيديرو مثلا حمام بلدي هنايا ويكون فيه ال douche، robinet service، والحمام الاخر راه فيه طواليت، يعني كيكونوا جوج دوشات. كاين بعض، على حسب السكن كيفاش، كاين بعض البارتمات كيكون فيهم جوج دوشات، يعني بحال هاد ال appartement هادي فيها جوج ديال الحماحم، يعني فيها حمام حدا حمام هنايا. يعني هاد الحمام ديال بيت النعاس راه خداه دارو، يعني خدا منو سميتو. كون بغا يخلي حتى الطواليت راه تبقى ماشي مشكل، غير هو هاد السيد حيدها. يعني لو الطواليت، يعني مثلا الانسان يخليها هنا ال position ديالها، مثلا يخليها هنا راه ماشي مشكل، راه تجي. يعني غير هذا حيد الطواليت لحقاش هذا عنده جوج بارتمات مشروكين، يعني الحماحم عنده بزايد، يعني اللهم بارك، يعني راه عنده ثلاثة الحماحم من غير هذا، يعني بحال ملي شركها ولا عنده أربعة الحماحم الخير عنده، يعني عنده اتساع، فهمتي؟ داكشي علاش حيد هو يعني حيد الطواليت، حيدها من هنا. الانسان واخا يبغي الطواليت كاع يخليها هنا ودار هذا حمام. ندير واحد الدويره في الحمام تشوفو. يعني درنا الطبيله ديالتنا هنا، الطبيله غادا تكون هنايا هي دي البركه، وهنا غيكونوا robinet service، robinet service هنايا، هنا douche encastrée غتكون فيه الرشاشات من الفوق، رشاشه صافي. ال caniveau غيكون عندنا هنا. ان شاء الله دابا بدينا les travaux ديالنا، بدينا الخدمه. غادي نحيدو هاد الزفت هذا. علاش كنقول لكم الزفت؟ علاش كنقول لكم الزفت؟ راه ما تيخدمش على قبل بحال ما وقع شي. دابا الزفت راه ما كيشدش، حنا غادي نحيدوه كامل. علاش هادشي؟ علاش كنقول لكم الزفت؟ راه ما تيشدش، فهمتيني؟ بزاف الناس كيديروا الزفت. انا الزفت ما كيشدش كاع في الحيط ولا شي حاجه. الزفت غادي نحيدوه كامل ان شاء الله من هنا. هادشي علاش كنقول لكم الزفت راه ما كيشدش. يعني الزفت ما عمر ما كيشد، حقاش حيت ما كتلقاو عليه الشاني ما كتنوض واحد الغبرة وداكشي. يعني الزفت راه ما تيشدش. الانسان كيدير الزفت بلا ما بقى يديرو، احسن حاجة ما يديروش لانه ما كيشدش. دابا غنخدمو بال plancher ديالنا هو هذا، ال plancher ديالنا هو هذا. هاد ال plancher هذا راه ضد الماء، لحقاش هذا راه ضد الماء هذا، يعني كتخوي عليه الماء ماشي، فهمتي؟ هذا هو اصلا isolation، فيه كلشي، فيه الزفت، فيه اي حاجه، يعني هو اصلا ديال الماء هذا اصلا ديال الماء، يعني ملي كنخدمو به راه هو ديال الماء، فيه كلشي. ثاني حاجة الخدمة تكون مخدومة مزيان، ما يكونش la fuite ولا شي حاجة. دابا ان شاء الله ملي غنكملو هاد الحمام هذا ال deuxième ديالنا، ملي غنكملوه ساعة غادي نشوفو الخدمة كيفاش غادي تكون ان شاء الله.